تمزوارون خصك تسيرو شويه انس بنادم كوم اون بيرسون من يعني الباركور الناس رمان يوض ديالي الكتاب نوميقان لوغين ديزيغو واخا ايوانش خرقوا ديال النظر. الوالدين وزين النظر خرقوا مشيتو وسيرتو حنجا مزيان داسيمي وسير دي باري تو بابا ذني تاتا زكومي مغا دي باري يعني زكومي دو سير دي باري دي فرنسا نجزغ دي باري مازال وغريغ ديال الجامعة التاريخ كيغ الفن كيغ مسرحية نجزيت مزينو توري دي فرنسا وكتا دي باري تيشنطس القيمة الأداب إني تاريني ليزن لي زيكريفان لا ليتيراتور الأدب يعني اون جينيرال و شفتو إذا مزيان بديت تعجبني التاريخ بديت تعجبني الصنغ أمزروي مش تعيش ويدوذني النغني ما مشتيرين ونش زكومين جدا مزيان تحسي الفرقة مقران جا باغي وخمي تاع النظا يعني يمشن إتيشن القيمة إتيشن يثوسنا دي باغي مشان يستيشن دي النظا مثلا تو إذا مزيان زي الروض لا ماتيرنيل مش سخاندي دي بلجيك يعني حديقة الأطفال الروض خمين تعاود نخ في حوجات حاج تقديت حتى من بعد الابتدائي خميش نحش تاريخ تيشنس تاريخ نسني شان يعني شوميتو إذا مزيان خميت تصير مثلا حاجة النونجا يعني لالا بويا خمس مرمي في عيش قاني ونسين ذي الزمان ايوا الزمان ذي الزمان يعني وتجيبوا لا بريسيزيون مش غاينين منعا ما نسكواس شي ندير عارف كنشينا انا شتو غنسين مرمي شو تعاود السن مرمي تكونوا نجاني لحد النغني ني غا زعما الفرق تاس لا بريسيزيون خميسو التاريخ لا كولتور دي اوروبا دي باري خمي ما مش صورن ديال النظر شتو تدابين شي مازيغن وعاود اني خاص ليماج مش ترى انا غير روميين خاص سيتم زوجي خاص العنصريه نو قال مثلا زعما روميين كانوا ذي مسلمن ابخي كانوا ذا عربا مي نو عاود شويه نو كانوا ذي مازيغن شا خاص جوج مازيغ ما غنغفيره غنغوال مي فيرا توعدو سير فيرا انت مازيغ توميتو ايضا مزيان العربي اللي مازين شي دي مسلمان سوخ اغلبيه مازيغ وجي ماري مازيغ توريخ فينا تعرف ديال القران ديال المسجد ديال ديك توريخ فينا انت عرفت شفتو اذا مزيان تقاس ما ينزل غنوغاس بوثيرا مش تمسا تحسي بدات كورينو يجنحاش تغيما نيت مازيغت ماني مشاني غاس خات مازيغت وعاود شو ديك ومي بدي اول مره تسخ كارا نعرف خمزروي نعرف موراي محمد كيسبونيا ديال فرانسيسن تحت تصدق شويه تخصص غير نقرا نطولي تعاودني تخصص شويه واه ميزيرين يومي مغندي المغرب قنشخ كارا نعرف تسن مي توقعني في السرار هذا مو ورك يعني لا تراديسيون اورال مي تسقسي غير مرمي لا غيرني نعرف قاني عادو اسبانيو امي عادو اسبانيو روح يجنو وقت عادي زريق يجوا يمطي المكتبه تغرف 10 سنه 13 سنه يجي المكتبه دي باغي لا ليبريري با المكتبه يعني سي با لا بيبليوتيك يعني لا ليبريري وفي ليفر لا غير دو ريف وفي 1921 1926 هذه منين غاس صافي غير ريس غير سطح يعني السمانيه مدينه تو في ديك في النشعل فوالا شويه تبحثت تاع زخيخ في النخ في مزيره تعجبني بدات تعجبني العوض في حوجه تعجبني مش تيني ولا بدات تعجبني الفن شو خاص غاري ايضا مزيان ديال التسريح ديال تقول نبذو وبيتو ايضا مزيان حقا تعجبني ماشي مي بدي غاد مغاخ شويه 9 سنين قطيت حنجاني مزيان تعجب سنه السعران تعجب سنه السعدون الوقت اغلبيه الوالدين نخمت نتحرف تخزن الوالدين تعدون كيس الوقت نتاع وجبون السرايا الطاس شو دير تو تاريخ كسير كي دفتا تاريخ ميني توقيعن تخزر مو لي بيزارين ديكالاج كولتوريل جا باري داري تو خاص شحال مكير داريخ شي حاجه تخاريف شو مي بدير مسرحيه اغلبيه يوذن عاود مش تورن الفن العالم الفن عاون العالم الفنانين اللي المسرحيه سينما توسن دابقه لا جكت دي اوروبا توسن دابقه الفنانين هنين وذي سنبور حسود هنين يعني كوم دي سيغوم يعني هنين سنجي بنادم الوغ كو لا هذه مسرحيه ديال السينما هذه الحسا هذه يحس لي جون خاص مين تاوش ناس مشان ديال الفيلم منين دي مسرحيه منين شلاع
شا اوكي. كسير ليكسبيريونس يعني من جاربغ من عيشغ مهم. باش اللي صاري لو تيتر يعني لو هاد لي زينو مون رومون قصه مهم. قناس لو رينيو دي زيغو مهم. يعني خمي ليغو يعني الانانيه بنادم خمي يحكم مهم. يعني مش صراحه ليغو بنادم مش غادي يخص مزيغت تاني شمي الأنانية. خفقوا فوالا م- خمي خفقوا القصه المية مهم. يعني استعمل من عيشه مي سي با خفير ودي صور خفير ماشي اه. لو بيرسوناج برينسيبال بيخفقوا القصه انت زي عارف لو مهم. هيروني داري فيها مهم. يعني ما يمينش عما صوزيكش الكتابه موش القصه لو هيرو داري فيها شنو غاسي اوكي. ديريجي لو بيرسوناج برينسيبال ديال لو روماني هذه اللي انت الاصل داري فيها Et le سي دي personnage نيك n'est ديال pas الخدمه شوية واحد l'autobiographie نيخ ديجن بنادم مبرق عواد يسري ديجن العلاقة نو كيفاش. بارقا الا غادي يصرف يفالي اوكي. غادي يصغاري اوكي. مي يعني اوتوبيوغرافيك dans la mesure ربعا حاج زريخ فنش سي با اي شخص فنش زير مش تغني وذن دي مهم. لي تروب تياترال ميم شتيرين دي لا برودكسيون دي لا ميز اون سين دونك القصه ميخف كاع ميخف هذه القصه اغلب مهم. التصوير في بيت المسرحيه مهم. تجيبوا معرض غادي المسرحيه يعني الافلام شو دايرين معروفين لا اغلب يودين تلقى المسارح نير السينما غاسن لي رول دي مزيان تعيش مهم. نبوط زي مليح اوكي. تما الوغ تلقى من عن ندير شوية شوية. اغلبيه الفنانين خاصني مهم. نخدم في ابر كوتي دوك من غير القصه نمير في كاع انت داري فيه مهم. راس داري في ماشي غادي باغي دي فرنسا مهم. يتيجي نخدمت ولا استعجب الشيء et en même temps كيجي لا troupe من théâtre يعني مهم. avec les artistes مهم. يعني ذيني رقنض غاسي المشكله كيجي لا سوبيريور تحكم وجي المديرات شنو المديرات تحكم كيس مهم. راس مشكله كيس تاع النفس ذي التياتر ماشي عام الناس كوسني توقع داكشي اللي كوميديان كل جني تجبد مالطا غايخ في الناس كل جني تجبد اوكي. الصبانه غايخ في الناس كل جني تسمى تخسر في انتوني الناس واعر خمزارو دي سنرحسب. فوالا اني اوكي. خسعاد مهم. ونيت زغ البيرسوناج نعرف يزدغ وحدس اني خسعاد لو رابور يغاسك الوالدين سكينا خميخ يخن خاس شويه وفين في مغا يوضيج المده مهم. ديري فين ديري فين شويه كونسيرفاتور اوكي. السنه نسخ ميت السن قوي مريش يبو منش دا نسا خصيت دينيا خصيتي شوية الناس من عام ديو سمانيان يا خو غاسبو التاريخ. في 2010 يعني عام نينش من اوكي. يخضع 2013 2014 اوكي. يعني هي سخط عاد يود غتصلح سمانية يوقع تسمى. فوالا كسي غتصلح شي يوقع ديال 2008 9 10 اوكي. 2010 ياف شي ديال 2013 14 اوكي. شا دوك لو شوك مهم. والوالدين السن والسن شبيلة المسرحيه يوجد سنيني باسكو غاسي يخمس الحاز زي السن جاك تمشي فين الوالد قنادنيا من التياتر تواريد اذا اوكي. ها الشوك كولتوريل ها الشوك اها. ني اي اون بليس دو سا ذيني توقع دي شوت ليستوار يا دي زيستوار دامور يعني ذيني بعض لي كوميديان اك لي كوميديان خصني مهم. شتو نغني دوك مهم. ها لا ريفاليتي الاناني باش لا نشري مثل نوا لا ما من تدي مثل وا وتمن اوكي. غن بعض لي كوميديا جارسن انت تعشق كيش تحنجات لا نغني تعشق كيش تحنجات نغني اوكي. و اني خاص عاود لو بيرسوناج اللي غيفا مهم. كور ما يزما وجي يبدا مي يازول الفرصه باش هذه يعاود لي كاماراد نس كوميديان يسورسن خريف اوكي. ça par contre ça يشخ باسكو داكور. اتاسي مون مش مغادي باغي اغلبيه فرنسيسن خميدي قان tu de quelle origine من الاصل نس خاصن الماروكان d'origine marocaine مهم. après je précise مهم. خاصن ريفن comme les Kabyles en Algérie دي اه. مزيغن يعني لنشين لو ريف سي حاجه particulière de l'histoire المغرب اوكي. دوك كورما يزما يقارسن يتعود خمزرو نعرف نعرف. اوكي. ثوسنا نعرف ومن مهم. يوقع نعرف دي المغرب ويتيداد لا غير دو ريف كموري موحد دوك اوكي. فوالا يا ان بو دو تو سا دي كامارا ديال لو روموني ديال داكور. القصه قلت لي ايثما زول خومزي جديد نسيتي ملي تعدم كير شوية النقطة صبحان أكيد نغنوجين أن السنوسي يقولان الكتاب ميقان لغين دي زيغو يشارحان شوية ممشي قرمي يقول دمين دي سيقا دير كتابة سي أنا سي بودادا شارح شوية مع الصعوبات من يسهر من خيكي سهرند من خيكي قسحن حما تعري دير كتابة حما تتصفغض سنيوم بعد داختيني ذماني بوديا أنصغر كتابة
دميتاش غيني تجربة زوين جدا مزيان تجربة يدغاخ طيح جاني مزيان تجربة سن لي بون ديسيني خور نشغل تجربة لي بون ديسيني قاعدين لي بون قطع دي اوروبا يعني وجيبو ذا العيب قال لي بون ديسيني شرط غير لي بون ديسيني غير دي لا فامينو قال يا قاش كشما عاد قال لي بون ديسيني نو لي بون ديسيني حتى لي زادولت قال دايسن ديجا كتا ها فرنسا ها بلجيك اثنين اللي بيدي مقرن لا بون ديسيني تانتان استيريكس كويكي فلوك سي دو بي بيني de la bande dessinée ايوا دونك نقرا لي بون ديسيني تو مزيان شويه لي رومون ونشبك نقرا وميتي بدا يقرا ميتي الفوكابولير السوار اللي غيستعمل انين يعني ذاكرا مي اون ريشيس يعني ميتي يثقل شد تسجل الافكار الطاس اي من بدي غادي الكتابه او اول مره بدي طريق الكتاب يعني وميدا من الزواقع يتزقصح شويت ومي صافي وطريق ضد فطامي توقعني مشاريع نون ان شاء الله من بعد ما يخوني الكتاب النية بدي غوريغ في 2015 16 2017 وريغ ذي نيشان لا بنقرا نو بقى سمحيه 2017 بدي صافي وريغ 2018 2019 بدي تصحيح تكسر الحاج ترجي غادي تجري جنوق تيجي المده تاع قبغاس المهم كي غادي يسن 3 سنين مي با فون باسكو غادي تخدم في كوتي غادي اتصل حاج تمسلاين تمارين عاود لي تروك دون لا في بيرسونيل تصل حاجه توقعن دونك يفرض ذي 2020 يعني نشين عامين نيشاني لي سكير الصعوبه ما يعني اول مره عوريخ والموضوع يعني اسكو غادي يجبد الوذان مش خصك تلقى الفرصه تحاول تجربه شويه تسنيد ما الكتاب القصه تسقن الوذان وتسقني الشا في شي نوذان شي النصائح لي كونساي مش غثاريد مي غثاريد من غتقد من واتقد الوغ غاري مدوكات تجبس نهضر منش يعني مدوكات اني سنغزي ثمزين يخشن لي كوليغا واحد قال توزمات السيوره كيف نزيد طافا كيف نمودي مدوكار نيشان تو تسكرسن تشدني لي كونساينسن اي دي جون فاري يعني يوضا مغري نطاس اللي وجه مغري نطاس وتو سبحان الله شندك سي لي ناس دي وذن لي فري زامي وخايش نتو استاجيب قال هذه غاي قال يا اشتغل هذا شيء الشغرين وخاول بس الحرحه ما يتمشوش شي عاون اني يا ودا تزاخ اوكي شد وجاك ثاني ني هو تعجبو الغان ني فشكري قري نشو اللي تعجب الغاغ ازغ ما تقنضرني غلا شعاود لي جون كي ريليز بور لي فوت دورتوغراف يعني خميجني تاري وهو يتشك لي فوت نص الاخطنس دي لا غرامير ديال الاورتوغرافي غايق إذا كان غاك شان علاقة تصبح عندك الأساتذة يني غاغري مثلا ديال الجامعة نيخ الثانوي نيخ عادة يني تعرير بدات غاسيج علاقة سبيسيالة الأساتذة نسن نو الأساتذة نو غادي شام والكونتاكت كثر بعد زي سما مالوغوسمون نو جوري مي علي كونفير بلي جي با دو كونتاكت كيف نو يمكن تزقو من تسبدد الجامعة سي في لونطون ترو سي بور سا سوينيا et aussi à la fin on met ça fait كمل الكتاب نيا د لي زنيا و كتسكري ان éditeur la maison d'édition يقصح باسكو تصي تسكن لي ليفر دروس تيخدان وعاود ذاك انترنت ليديسيون اون ليني 18 ثاني نشمي فكان تسكر ديريكت يجي لا بلاتفورم اقناس بوك اون دوموند يعني نيني تقن ليديسيون دو ليفر بوك يعني شنو زغانس بوك بي او او كا on demande يعني DEMAND نيني qui ont imprimé le livre يعني نين باش وصلت توقع ثقصات يعني غادي كوماندا يجي الكتاب ني سوفونتيد يعني كم سا باش تصوفون الطاش تغي مسنا مسرعت وثمنز دوك نيني دي لي ceux qui m'ont édité le roman donc le roman après شويه اتصل ذان كاين في انترنت شويه ومن تاع دول المعروفين شويه في انترنت شي يتزغس ليديتور كلاسيك يغسني د لا بروموسيون لا بوبليسيتي هذا حنا لي ميديا مي بور لانستون شغالي قيد دير عاد سورتو دي انترنت دونك يا بوك اون دوموند انا دي فرنسا لا فناك لي ليبريري نيف امازون دونك مون ليفر غاتاري لو ريغن دي زيغو التيتر دو ليف دي جوجل تفذ قد لا فناك دي امازون دي لا بلاتفورم بوك اون دوموند
Donc c'est comme ça que j'ai choisi de à moi يختار غير مزوار يعني هو يختار غير une maison d'édition classique parce que il y a beaucoup de attention quand tu le livre de l'éditeur ou دروس تفرنسني directement مدرسة المعرفة ديك النية. Alors إذا نشني غادي يخدم d'abord par internet parce que internet c'est وزما تخيمي وتكيخ internet خميت لك شان الفن يعني رغنوج la littérature attention حاجة obligé maintenant internet c'est incontournable يعني وزما تخميدو خاص تعدد لابد خاص تعدد خو خاض نشين كلشي ندير خا انترنت نشين نصار الكتب خا انترنت من كلشي ندير خا انترنت اكثر خاض راديو نخي عدخ انترنت وانا قيم نستعمل لانتير ولا ديجا نحاجه اوكي من روتور غاك زي لا ميزون ديديسيون اونلاين بوك اون دوماند مي تعاود ما يتمن زي التصم التصنيو ذاني يقدوماندان من روتور غاك. Alors, pour ce qui n'est par trimestre, dire tous les 6 mois d'araït, ce qui n'est pas les ventes, je n'ai pas pour le livre venir. Pour l'instant, c'est pas au mieux à dire marouf au début les ventes à tasse, mais le bouche à oreille, je suis en français, chouette. Je suis les retourner aux années c'est un livre qui تحاول غتقري تقصى تضحى تبقى لو سيريو واها وتصوير قنيه سي شوكون كوم يعني مثل خصو السناخ لا كولتور تحاول غتضحى شغي وذان دونك en général les retours que j'ai des gens c'est des يعني les retours des سبحانين j'ai pas la maison d'édition beaucoup me demande de تكبوا les retours et les auteurs en général c'est les avis des gens quoi. C'est un livre qui pour l'instant m'a dit que تصل directement شينين لو غافي شينين ما يعجبش من واسني عجبني شي حاجه اوكي يعني certains me disent que ils ont adoré les Newden qui ont été choqués en bien ou en mal. Moi c'est un livre qui laisse pas indifférent وتمنير c'est un livre وتجي تزاني ذا نموها يعني اذا مرات خصني تقريبا في التصنيف شعرف مهم اللهم يجينا شي شهر ولا يجيو دي جديد ويبو الخبار الفن سي كوم سا bah oui ما يجي يصور خاك في لو مال نير في لو بيان معليش نيتا ونسبحهم دونك سي تمنير عاود الاشهار عفاني تغيمض الاشهار انت وخذا عفان exactement voilà c'est ça donc c'est ça تمني عاود j'ai des Facebook j'ai beaucoup partagé dans les groupes de Rifin des Twitter كل ما تقرش الانترفيو مشكل عاود avec Corona parce qu'il faut le livre dès février 2020 normalement je devais faire les salons littéraires des rencontres les dédicaces qui viennent de avec Corona malheureusement c'est très très difficile en ce moment mais ولكن avec Corona, avec le confinement, il y a la lecture. Donc, j'ai remarqué le site les ventes vers avril, après novembre, décembre, les ventes, chouette, des quarantaines confinement, il retourne à la lecture. Inch'Allah, تمنير les émissions ما فينينش وسنيت شكارش عاودة تقدر شكوت تسميت عادل تشري جن ميساجي مازيغني فرانكوفون يستونس فرانسيس باش ان شاء الله تمنير هذا غان لي زينو ونير الهدف نخرن شي نخص مار من يتجشوري فين يجاش نحجز يخص بعدا غير فينا السنين اللي تجا يبودي غتعاونن يبودي غتشجعن يبودي غخسيورن يبودي غصغانيني السنه غاتا فرانسيس ونسني الاكثريه نيودن نخي غرين دي مثلا دي عريف قارين فرانسيس تقصنا شويه نت فرانسيس هذا جروب يمكن صحاب هولندا ذو اليمن لا ولكن ينغني روح بلجيك فرنسا سويسرا تصور فرانسيس امو مريت حيت السن الكتاب اللي زني ما غا هذه ترجم ديال اللغه ان شاء الله سي كوم سا المهم سوريف اون سوريف غنخيو ذا عارف حقا طاجمان روخان شين لا ليتيراتور دي عارف عادي قصح شويه الحرمي يلاه نكوماسا التصنيو ذا نتاعين الكتب وسني قاحد تيوغن اذا نضن قديج البرنامج نسيوريك محمدين عيسى يوراني جن كتاب خل الوالد ميمون واندا سي سنتن قسنتني المشاكل اللي تسميتي يعيش ونيك تاعين استمازيخ نعرف المهم قاعد نسعدا ومن بعد لاشين يوتيوب نوش راديو نخص ناس يعاودوا صنط حتى في تفهم شويه ودين من يتوقعن ولكن لو خنش لا دياسبورا ريفين يعني لي زيديتور افيك لي مريك تخميت من غتفز ما دير لي صالون ليتيرير تمني ان شاء الله عاود شنو نفور ان اديتور كلاسيك يعني تفغاري لاكسي او ميديا نقرا شويه كتا ان شاء الله شوف ان شاء الله دي تواج مسكران زوج اسبانيول سليمان يعني ديريكتومون دي اوروبا باش تف لا دياسبورا ريفين اترا ديريكتومون سي كوم سا يبدا ابري بلو تار ان شاء الله افيك مازيغ توسي
أيتما سويثما زول خمسي جديدة قندور دغاما جنوجين أن السنوسي نسوار خر كتاب نسومي قان لغين ديزيغو يورات ست فرانسيست يسوار خيجن القصة يتوغير سادي عاود انت يمكن الطز كومين عاودتي دي شعر حنغ بمشي جايوض أرمي يورا الكتاب سنين شعر حنغ شان تمسرين نغنيا روخا نغس مرا إزمع هذا نخيو شويت لي بيرسبكتيف من غيك ست ساونتي من عاش يمار يوسن دي تسن الناس زعما شعر حد شويت سنتيني دي وداني حساني اوش راديو من يبوذيا زيك رجا من دي تسن تعاود غاش يعني وميتو إذا مزيان توتا إذا بيخمي مزيغ وغاسن ثيرا وغاسن أمشان ذي التاريخ قوم زروي وجن دي السينما وجن دي المسلسلات الشريح رغنوش تغا قين غانا غزير بدا مي قازما ذي السنة ذي لا كولتور خلي نموت نطس وخو إذا من تري والسن عدون إريفيني مزيغن تتفاقن خذين لا كونسيونس هيستوريك تعقب شويه تعاود اذا تغسل السنان هذاك انترنت الخو اخر نشطو اذا مزيان نخميتو الصور مثلا انا عاود لا غير دو ريف باسكو نيد اللي جنحاش يوقع سي ان ايفينمون سونترال دي ليستوار نعرف يمكن لو مومون لو بلوز امبورطون دو غومزرو ينعرف وحتى للعالم معروف خويا تكون الطاس وميتو تحت شويه اول مره خاص تسريخ قليل وخاص يتسرن خويا اللي فين الطاس خو طاح نتسن خاص خويا انترنت يعني غروس دوموند ونش عاود شمال دي فوا لو هازار يعني صدفه يتوجد بريده سبحان توغا يجوم دوك ذا فرانسيس يجوم دوك انت الاصل زدا كاميروني يعني مغادي فرنسا تونسعدو تلقى لي الجامعه يلا نجح ديال الباك تونسرخ تونغ اخرنا عندي تونغ دي سينما نحن زايج الفيلم شنو حال المطعم الشاجميع تنصرخ خماجاعه شو تتعاود يا فرنسيس ني قال لي نشوف ميتو غارات واليمانيين لا دوزيام غير مونديال وميتو اليمان دي فرنسا رقتني وذا نديت ندين تو دروست مشوهات وتيش السندوله السيمانه مثلا اسنوش قدان وغروم قدان دهن قدان تمجارين يعني دروست واعر شو تعاود يا فرنسيس تو غاريج نشتي مسكين كي خاز الجوع الوقت فوالا يجن دي كاميرون عاود يقريو يطغومي كاع كي فرانسيس تو الجوع تو تناربيع شو سونيغاسيون تغومي مجاع ديال الريف عام 40 تو تعاود غاس غاريج نحناف روح طنجه شنو تختمو الرومانيه صافي وين يعني سنغ يجو معارير يعني ان ايكريفان ذا عارفين انت يا ورغا طنجه يا ورد الجوع يعني غاسك ما تبقاش كان ايكريفان غير ما ندقا ويجي قاع سي اونتينوميك بور موا ويجي قاع اخميتي مسيت سمات ça va pas ensemble ni non je te promets tu vas voir je vais chercher 2-3 jours après c'était le message et regarde ça Mohamed Choukri le pain nu الخبز حنفي هذه المكتبه وفي غني شويه والله الا تيت et Mohamed Choukri Allah toi مشي موت يعني c'était vers 2004 خمني j'avais découvert Mohamed Choukri donc à force de chercher تحفظ شويه je découvrais qu'il y avait الافلام خارف لا غير دو ريف مثلا الفيلم ديال جون كلود فان دام لو ليجيونير واخا هيستوريك بقات هوليوود قلنا تسحريقا يعني كاين عريف ديال الصحراء alors عارف وجه قاعد الصحراء عارف سي مونتانيو دي لاغريكولتور سي ميديتيراني عارف الجو شنو الجنوب من فرنسا ني اسبانيا شد قصه مونكوراجي قاسوا ان شاء الله مش حما كيرنش لقى مجهود انه باش داري خريف عاود في حوجه ديال الريف لقى تصنع دي زاكسيون با سولمون خريف مي يوغا دونك باش نجاوب السؤال نش أريد الكتاب ني لو غينيو دي زيغور قطاريغ يجي كتاب نغني بعدا يوغا ان بيرسوناج ريفان وتجي لو سونترال مي دودون تفتي عاود عريف يوغا دوتر كلان دوي دوتر ريفيرونس تجي عاود راخ لا غير دو ريف واها مي بور تو دير كو عاود غالي دوتر بروجي ان شاء الله داري خريف دي شوز كو j'ai vu moi des choses qui me choquaient alors de plus en plus voilà pour parler pas que le décalage culturel mais عاود تاريخ تمني داري des histoires تقعد عارف mais qu'avec des personnages rifins dans la réalité rifaine pas toujours يعني le va-et-vient entre عارف d'Europa يعني عاود شي غتلقى واعر تمني غنعرف مي باش جبري السؤال نش وي راه مشاريع نغني لي ليفر ايتي نعرف اوكي رخومي تجبد محمد شكري الشخص مين زيد تغرز فرانسيست فرانسيس توا وليميسيون خد شادي يوتيوب سي دوماج جوما ساعدنا نجي ليميسيون معروف هذه فرنسا توقع ناس ابوستروف توت ليميسيون ليتيرير صور الكتب تو يجوما هذه السيمانه كل جمعه تعدوا دي 75 ل 90
اوكي Je trouve الخاص دي 80 دي فرنسا الشق غالي لي ميسيون نسجلوا ديال الاورديناتور ماشي دي يوتيوب في قيمشه باسكو واخا يخلي اوكي droit d'auteur ديك النيش وي اوكي C'était un grand événement. Wallah, ça m'a fait plus. Au média Mohamed Choukri على الخاص ديال l'émission في شكال ديك اوكي لي بتيت شوز ça t'encourage. اوكي تري بيان. دونك لا ليتيراتور نعرف تجا واخا واحد يجي يمكن السمازيغ تجاس اللغة النغنية تجاس العرب تجاس الفرنسي تجاس الاسبانيول تجا سوطاس اللغة النغنية إذن يصورة في ذي سبحانه نيشك غازات يصورة في ذي مقرانا سيتي مغادور زيكيجن الان ليكريفان ذا مقران ديال العالم واخا كنت تسرا زي دقن يمكن علاش لا نبدا نشينا ان شاء يخصنا الله. نشجع يوذلنا وي حما سي بيني ماني جونتي. ما تسري شاوري في معروف تعجبش الحلقه تسري محمد شكري تعجبش الحاش عما صوات زرير عما صوات السيناد دونك مرا سي دوكيومنتار وميلي تيشلن عن الله باغازا وميلي يكريفان غيفان غاسمي يقاوانيتا لي خساتيني اي فيت وغاس الحق. وثق دوماج قطا نيوذاني تيقان ثوق حسن تفن ارومي السن امزروي النغ خازين غنشين اتفذي غرا اي وي خاريف اتفذي غرا لا غير دو غيف اتفذي السن الطاس انت مسريين واحد نسين نشين انا وي تني دي نجيني غاخدي ديفيكولتي عاد باسكو يلا نفقد عاد يلا نفض مي يخصنا الخور لا كونسيونس ني بدا ما ستعقب غتفا لا كونسيونس ني صافي سي موفمون ما تتبدل خو اذا خصنا اكزاكت تسن اذا تفذ اذا اذا جوز خصنا تسن مزروين خصنا تسن ثو سنان تسن التصن اذا عزون خارف اذا يريفين جوز نعرف شي نيشان سيخسرين يعني. نيشان تقدر كتاس الأستاذ أنس السنوسي سيتي مغا جنس نوجو نجمو الصنغني غنسيور شويتي يمكن كتا زمين نسيور الساعة أنس ان شاء بدلا الله افيك نغزا بليزير. يتمثل غمين غيني نغدي كنت تعليق يمكن دي لاباج فيسبوك نوشن راديو نخغد سكن ميساج ديني بالنسبة لابليكاسيون نعرضوني خصنا ديسكسيون ميساج قديني ميساج واتساب ديني غا فيسبوك ديني غا يوتيوب ما خصكش نمشي التعليق خمين درنا نهاراني خصها تتصلم الأستاذ أنس السنوسي غتسقسام غاسر نتا فيسبوك نسيب كذا زي تتصلم هذا مش مع المعلومات خصم تقدر خكنيو مرة هذا الجغوار مقارو أنس السنوسي ايوا تقدر سوا تسومي خفيت عاضد وجاك تاع غير لي زانترفيو سو ماشي تو سوغاس فرنسي تم زواروت ماني سوغاس تمازيغت وها ايوا فح غطاس وتمني ان شاء الله تفدي نيتين نغني ومش تقدر يجيني تشجعوا نغني سوري فك سوري فوس فوس انت غازات نتمنى نتفاق ديري فينا هذا حد السن شويه كتا تحاول باش تسنتو السنان سن مزروين سن وان شاء الله عاود تف لوبستاكل نيدز بدني لي فينا لا كولتور سميزي ما يمي اذا وتعرين بوت مازيغ تطاس وقان بوت مازيغ تطاس يعني كو سو سوا في مازيغتك ثيران فرانسيس دير في مازيغت ستيفينير نشميت منير ان شاء الله تفني عاود شنها ما راح حورو غادي غير الكتاب سمازيغ باش ودير خويج بلو تار مي سا سي ان اوبجيكتيف الهدف ديال حياتي المهم تقدر تشكسو تاس وتشكار تقدر يوراني لنغي صحسن ثمديثا فكطا ساكن يحفظها بمريض امين تقدر شكرا شكا تسخر وقت نشت تقدر ماري وذا ندن غيسنت تمديثا اريجن ساعات النخيا